والله الا زياش جا، اقسم بالله تا كان غيمشي معايا الكينغز ليغ. كان المرة الاولى قال لي الراجا انا اللي كنت سير الوداد، اقسم بالله العلي العظيم وسولو ايش منا. شي الجمهور ديال الراجا ديك نابا كنتشيروا عليه بقراعي. ها هو يلا انت سير مال بيريز كيعطي فلوس تيفو، انت سير فلوس تيفو ديرو من عن حب، ما عنديش تنديه. شكون هذا؟ عندك يكون شي واحد كبير في الدولة وتدبر لي على المدرب ديال مانشستر. المدرب ديال مانشستر تا هو هيبة. شنو هي عاصمة تنزانيا؟ مبروك عليك وقع دار السلام، دار السلام، دار السلام. مبروك عليك 1000 درهم. ما تبقاش صيفط لي هادشي، مسابقة راه دازت هادي، راه قبل من ديك 4 شهور. سير حيد، ما ربحتي التقوى، سير حيد. اويلي مالو جا؟ والله الا زياج جا، والله الا زياج جا الوداد رسميا. اقسم بالله تا كان غيمشي معايا الكينغز ليغ وهما ما تفاهمناش في الاخر، وقال لي راه غنمشي للوداد. قلت لي الله يسخر، وكنت عارفه باش تعرفوني انا زعما راه كنحترم صحابي والاصدقاء ديالي. مثلا دابا انا عارف حكيمي فين يمشي ورا باريس سان جيرمان، وما نقولش انا ما باغيش شغل buzz ولا شغل here we go. ولا زياش كان قال لي راه غنمشي للوداد، قال لي ما نقدرش حيت عندي عرض من الوداد وغنمشي للوداد في الظرفية ديال الكينغز ليغ قبل ما تمشي حتى بنهار. كان عارف عليا كلشي وانا عارف عليه، وقلت لي الله يسخر لك، الوداد راه ما تلقاش بحالها. المرة الاولى قال لي الراجا، قال لي الراجا، قلت لي لا، قلت لي سير الوداد. الصراحة انا كنت حمل المسؤوليه، انا اللي قنعت. والميساجات في الواتساب دابا نوريهم لك، اقسم بالله العلي العظيم حتى دابا نوريهم لكم ميساجات في الواتساب انا وياه. قال لي الراجا، قلت لي لا، قلت لي الوداد. قال لي صافي انا غنمشي غنشوف. الغد هو صيفط لي message قال لي OK الوداد. قلت لي سير الله يسخر لك، قلت لي انا ما باغي لا فلوس لا والو. قال لي الياس، قال لي جدتي بهرتيني فك كيفاش انت هكا ما باغيش. قلت لي شوف الله يسخر لك يا حكيم، حكيم هكا جوج مرات قلت لي حكيم حكيم الله يسخر لك، قلت لي انا ما باغي لا فلوس لا والو. ومبروك للناس ديال الوداد، مبروك لك. والله الا كان غادي الراجل انا اللي كنت سير الوداد، اقسم بالله العلي العظيم وسولو ايش منا. دابا نصوني ايش منا، راه فاش قال لي زياد صونيت ايش منا، دابا نصوني ايش منا دابا دابا. الله يعطيني الشيتات هاد دابا بزاف كيحقروني، كنت حقار صاحبي في بلادي، كنت حقار في بلادي. دابا نصوني الايش منا، دابا نصوني الايش منا، الله يعطيني كسيده تنصوني دابا الايش منا ونقول ليه شوف، نقول ليه ايت منا واش قلت لك بان حكيم راه بغى الوداد، كان بغى الرجاء وانا قلت لي الوداد. غيقول لي الياس، غيقول لي التاريخ غيجبدو شي فاش غنموت. زياج غيدير interview غيقول لي راه الياس اللي قال لي سير الوداد وما تمشيش الرجاء. شي الجمهور ديال الرجاء ديك نابا كنتشيروا عليه بقراعي. ها هو يلا، ها هو يلا ادكم فيه، ها هو كون ديك النهار الحلاوه. ولكن انا بقاو فيا ال Green Boys، بقاو فيا ال Green Boys صراحه، ال Green Boys وال Eagles كنت بغيت نجيبو ليهم، ولكن هذوك اللي كانوا في الجنب هما اللي ما خلاونيش نجيب لكم حكيم زياش. صافي سالينا، مبروك الوداد.